يا مواليد؟ 2000. انت 2000، ما شاء الله، والله مبين اكبر. طالبة عيني هنا، طالبتنا طب تخدير، ما شاء الله عليك، دكتورة. يلا حبيبي، عروسة يا مواليد؟ 2006. 2006. احنا عروستي همين طالبة طب تخدير وهمين مرحلة ثانية. اليوم ما شاء الله كلكم طالبات. حبيبتي، شايفة كله الخير. تعبتك. يا روحي، ما تعبتيني، تموتيني انت اصلا، اريح زبونة اصلا. مواليد عروسة؟ 2011. كذابة. والله. حبيبتي، شايفة كل الخير عمري. زين، طالبة لو تاركة؟ لا، طالبة. اي عافية، ظلي درسي. شايفة كل الخير عمري. واني يلا مرحبا عروس. يا حبيبتي. يا مواليد؟ 2002. تفهمين؟ ان شاء الله حبيبتي، شايفة كل الخير. عجبك الشغل؟ يموت. انت منين قلتي؟ واسط وينها؟ لا، شوفي الزفة بالكوت. مو كانت خلصتني ومستعجله وبالكوت وبالكوت ومن الكوت، هسه طلعت بغداد. اي، بس هو بالكوت. يلا عافية، شايفة كل الخير حبيبتي.